جروب جواهر الطرب يقدم لكم شوف خدتنا فين، برنامج عن الألحان، إعداد وتقديم وإخراج محمد كمال الشرشابي. الألحان كلمات، همسات، مشاعر بتاخدنا بعيد بعيد، ساعات تقربنا الحبيب، وساعات بتبعدنا الغريب، وساعات من الأحلام تجيب لحظات تعيشنا في سعادة. من الألحان شجون، وفي الألحان جنون، وفيها كمان لحظات للعبادة. شوف بقينا فين، شوف بقينا فين يا قلبي، وهي راحت فين. شوف خدتنا لفين يا قلبي، وشوف سابتنا فين. وبرنامجنا هيكون عبارة عن جزء من لحن من الألحان الجميلة اللي موجودة في تراثنا الغنائي العريق. هنسمعها وهنعيشها ونسرح بخيالنا وياها ونشوف خدتنا فين. تحياتي لكل الأخوة الحضور على جروب جواهر الطرب، وما يفوتنيش طبعا ان انا ارحب بانضمام الدكتور ميخائيل أديب لجروبنا جروب جواهر الطرب. مرحبا بك يا دكتور في جروبك، شرفتنا. وفي بداية حلقتنا الثالثة احب اشكر بعض اعضاء الجروب اللي ادلوا باعجابهم للبرنامج، وهم الاستاذة سامية فكري، الاستاذة لنا الله البخاري، الاستاذ باسل سعدة، الأستاذة جهاد العزازي، الأستاذ مصطفى حسين، الأستاذة فريال بيطار، الأستاذ روبير راتب، وأم الجميع الأستاذة فاطمة نديم، والأستاذة أحلام العمر، الأستاذ محمد السلموني، الأستاذ رأفت كمال، الأستاذة دعاء الكروان. أما بالنسبة للمشاركات اللي تمت في الحلقة السابقة واللي كانت على أغنية نجاة الصغيرة عيش معايا، ألحان الموسيقار الكبير كمال الطويل اللي لحنها على كلمات الشاعر أحمد شفيق كامل، وغنتها قيصارة الطرب نجاة. وكانت أول مشاركة في البرنامج للأستاذ روبير راتب. قال إن نجاة الصغيرة دي حدوتة لوحدها، سرحت معاها وخلتني الأيام حفلات ليالي التلفزيون لما كنا بنبقى متجمعين قدام الشاشة أنا ووالدي ووالدتي الله يرحمهم، وكلنا طبعا كنا بنعشق الغناء والطرب الأصيل. وسرحت معاها لما كنا بنطفي نور الريسبشن عشان نشوف نجاة وبس، ونسمعها وهي تتمايل بدلال ورقة غير عادية وتطربنا بصوتها الجميل، ونقول الله على ده صوت ولحن كلمات. وأغنية عيش معايا بالذات من أجمل وأرق الأغنيات اللي فكرتني بأجمل أيام عمري. الله، ذكريات جميلة. وفعلا كانت حفلات ليالي التلفزيون دي من نوعية الحفلات اللي افتقدناها في عصرنا دلوقتي يا أستاذ روبير. الأستاذ مصطفى حسين كتب إن الصوت الدافي ده خدني بعيد أيام ما كنت في شرم الشيخ، كنت بقعد قدام البحر في المساء وأنظر للقمر، كنت أستمتع بصوتها الدافئ في الطبيعة الخلابة. والأغنية دي بالذات فكرتني في أيام جميلة في حياتي. إيه هي بقى يا درش؟ وفكرتني بوالدي الله يرحمه، كان يحب يسمع نجاة، وهو اللي حببني في الصوت الدافئ وكان نفسي يعيش معانا. أنا بقى بقول لك يا مصطفى، اللي خلف شخصية جميلة زيك يا درش ما ماتش الله يرحمه. الأستاذة جهاد العزازي جابت من قاع الذكريات أجمل كلام تقول: ما أعذب وأجمل وأرق صوت الحب نجاة الذي ارتبط معي بأجمل أيام الطفولة وأوائل أيام الصبا، وحينها فقط أدركت بخيالي الغر الصغير
معاني هذه الكلمات الرائعة. وكنت أتخيل قصة حب جميلة ونقية تجمع بين شاب وفتاة في مقتبل العمر يعيشون قصة حب رائعة مثل قصص روميو وجولييت، ويهيمون في دنيا من الخيال تأخذهم لعنان السماء بعيدا عن كل الناس، في بيت يحيطه الزهور وأشجار الياسمين من كل جانب، التي تحتضنهم وتخبئهم عن أعين كل البشر، ويتمنوا أن يعيشوا باقي عمرهم وهم في أحضان الحب والعشق الذي جمعهم ورسى بهم فوق سحابة حالمة وتظلهم سحابة أخرى من العشق والمنسية. إيه الكلام الجميل؟ لا بقى. شكلك كده هتنافسيني في كتابة الشعر. واستدركت في الكلام بتقول: حقا كنا كالفراش الجميل الذي يقترب من الضوء ولا يخشى ناره، لأنها تعشق روح المغامرة، ولكن كانت مغامرتنا مغامرة محسوبة. تسلمي يا أستاذة جهاد على كلامك الجميل ده. هي فعلا نجاة من النبرة الحالمة في صوتها وكتر إحساسها وكلامها الجميل بتحسس الواحد فعلا إنه في لحظة حالمة حتى تنتهي الأغنية، وفجأة يكتشف إنه في الدنيا اللي هو فيه. دكتور حسن العظمة قال في مشاركته: عندما تترك أذنيك لتنساب من خلالها نغمات حالمة من صوت ملائكي، تجد الذكريات تعود بك تلقائيا إلى كل ما هو جميل، وتهمس مع نفسك: شوف بقينا فين، شوف خدتنا فين. وأغنية عيش معايا خدتنا لزمن الطرب الأصيل، لما كان جمهور نجاة يتفاعل معها ونراه يقاطعها كثيرا لتعيد المقطع من الأول. وقال إن سماعه النجاة دلوقتي رجعوا لذكريات زمان أيام المدرسة الابتدائي. وفي احتفال عيد الأم غنت مدرسة أغنية أسهر وانشغل أنا، وقالت فيها: أشرح وانفلق أنا وانتوا ولا انتوا هنا. دي أجمل حاجة في مجتمعنا المصري يا دكتور حسن، إن احنا دايما بنحول معاناتنا وأتعابنا إلى فكاهة تخلينا نقدر نعيش حياتنا ونستمر فيها. وأشكرك يا دكتور على المشاركة الجميلة دي وعلى تقديرك للبرنامج. أما الأستاذة الإعلامية منال الخولي، أولا أشكرها على المجاملة الرقيقة للبرنامج، وأقول لها إحنا ما نقدرش نستغنى عن فريقنا المحبوب في استوديو 12 بإذاعة الأغاني المصرية. يا رب دايما يديم تواجدكم معنا. وكان ليها تعليق جميل على موضوع الحلقة التانية، قالت إن نجاة بقى دي المخدة الحرير بالنسبة لي، أستريح على صوتها، والتنهيدة بتخرج كل إحساس بيجي على خاطري ساعتها وأعيشه بكل تفاصيله. طبعا الكلام ده بيحصل وهي في الاستوديو وبتسمع الأغاني الجميلة وحاطة الهيدفون على ودانها، وقالت من ساعتها بتغني وصوتها بيوصل لبنان التحرير. لا بقى احنا كده محتاجين ان يحصل مرة غلطة ونسمعك على الهواء مباشرة وانت بتغني. وطبعا الأستاذ محمد السلموني كعادته كتب لنا برضو كلام جميل من كلامه، قال فيه: حين يجد الإنسان من يبادله الحب يتمنى لو يتوقف الزمن ليعيش معه للأبد، ويتمنى لو أصبح الكون خاليا من أي شيء سواهما، ويقول له: عيش معايا، عيش معايا، كون معايا في حزني وفي أيام هنايا، الحياة تحلى وتبقى أجمل وانت هواك هوايا، السنين هتمر واحنا مستحيل مرورها نمنع، بس لو بالحب نحيا كل لحظة وردة تطلع، الحياة بستان وجنة لو يدوم غرام ما بينا، غيمة الأحزان ما تقدر يوم تفرق بين قلوبنا، احنا قادرين نروي فيها ننمي فيها نعيش عليها، دي حياتنا ما بين ايدينا هتبقى ذكرى تحكي علينا. كلام جميل قوي يا استاذ محمد، تسلم ايدك، انت عودتنا كتير قوي على الكلام الحلو ده. لم يتبقى لنا سوى المشاركة الأخيرة، وكانت من الأستاذة دعاء الكروان، قالت فيها: حقيقي اللحن جميل والكلمات جميلة ما سمعتهاش من زمان، كان نفسي أسمع الأغنية كلها علشان خدتني لحب اللي ضيعته ظروف الحياة في مصر، وده اللي خلاني وافقت على إني أبعد عن بلدي واشتغل بعيد عنها. كنت بقول للحب ده عيش معايا لكن ما حصلش. ربنا يسعدك في حياتك الحالية يا أستاذة دعاء، والحمد لله
وخلي الذكريات الجميلة دي دايما هي المرجع اللي نقدر نرجع له لو الحياة ضغطت علينا بصعوبتها وتحدياتها. مش كفاية. أما بالنسبة لموضوع حلقة النهاردة هيكون عن لحن للعملاق رياض السنباطي الذي نفذ نغماته على كلمات الشاعر عبد الفتاح مصطفى بتغنيه أم كلثوم، وهو لحن أغنية لا يا حبيبي اللي بتقول فيه: ليلي ونهاري فكري بيك مشغول، وحياتي لك وحدك ولك على طول. تلاحظ إن الموسيقى بتتكلم مع الكلمات وبتقول هي كمان: لا يا حبيبي ما تتحدنيش في حبي بالغيرة والشكوك والظنون، بالحب وحده انت غالي عليا. يلا نسمع اللحن ونقول: شوف خدتنا فين. فكري بيك مشغول مشغول، وحياتي لك وحدك ولك على طول. ليلي ونهاري فكري بيك مشغول مشغول، وحياتي لك وحدك ولك على طول. ولسه بتصدق حسود وعزول، ولسه بتصدق حسود
بعد ما سمعنا لحن النهاردة، وأكيد كل واحد فينا رجع لذكرياته مع اللحن، ربما مكان وربما زمان وربما إنسان. الغرض من البرنامج نعيد ذكرانا مع هذه الألحان، ولهذا المطلوب هو التعليق ونقول شوف خدتنا فين. وإلى اللقاء في حلقة أخرى من البرنامج، مع تحياتي محمد الشرشابي.